اصعيب هادشي هذا. واحد الاله بن كيران، prof ديال premier cycle تيقري العلوم، استاذ ديال السلك الاول كيقري العلوم، نقز يعني مع الحزب حزب العدالة وكذا، ماشي حزب العداله، وحزب الطبيب اللي مات، الحزب سميتو الحركة الشعبية الديمقراطية الاجتماعيه، وبدلوه وداروا له العدالة والتنمية على الترك، على الترك. وزير اول بزاف. الله يود. انا علاش تنهضر على هادشي دابا؟ على هذا ماشي ظلم المغاربه، انا ظلمني انا، وانا مازال شويه، وانا كيحيد ليا انا يعني متقاعد retraité، هو اللي قلع عليا. الله يقلع عليه كل خير، باباك حتى الغدا يوم القيامه، باباك اشفر حتى الغدا. قلع عليا من الحواله ديالي 120 الف فرنك في الشهر، 24.